هذا الحديث يقص علينا فيه النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الكلمات القصيرات، يقص علينا قصة يوم الجمعة. ويوم الجمعة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم هو خير يوم طلعت فيه الشمس، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، وفيه تقوم الساعة. يوم الجمعة اليوم، في يوم القيامة يأتي يوم الجمعة. في يوم الجمعة خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان، فقد جاء في الحديث أن الله سبحانه وتعالى خلق الأرض في يومين، يوم الأحد والاثنين، وخلق الجبال والأنهار والأشجار يوم الثلاثاء، وخلق الأقوات يوم الأربعاء، وخلق السماء في يومين الخميس والجمعة إلى 3 ساعات بقيت من يوم الجمعة. فخلق في الساعة الأولى منها الآجال، أي عمر كل إنسان. ال3 ساعات المتبقية من يوم الجمعة خلق الله عز وجل فيها الآجال، من يحيا ومن يموت. وفي الساعة الثانية خلق الله الآفة التي تأتي على الشيء فتهلكه، آفة الزرع، آفة كذا، هذه تسمى آفة. وفي الساعة الثالثة المتبقية من يوم الجمعة خلق الله سبحانه وتعالى آدم وأسكنه في الجنة وأخرجه منها في تلك الساعة ثم تاب عليه. إذن خلق الإنسان كان في أي الأيام؟ في يوم الجمعة. فيه خلق آدم، فيه أدخل الجنة، فيه أخرج منها، فيه تقوم الساعة، هذا يوم الجمعة. لكن هذا اليوم كان له قصة عند الأمم التي سبقتنا. فجاء اليهود أمرهم الله سبحانه وتعالى أن يجعلوا يوم الجمعة يوم عبادة وطاعة. جاءهم الأمر هكذا، أن يجعلوا يوم الجمعة يوم عبادة وطاعة. ليه؟ لأن يوم الجمعة فيه خلق الإنسان، فناسب أن يكون يوم خلق الإنسان يوم فيه طاعة ويوم فيه عبادة. فقال اليهود: لا، نحن لن نستريح يوم الجمعة، وإنما سنستريح يوم السبت. قالوا لنبيهم: سل لنا ربك أن يجعل لنا يوم السبت. فقال لهم: إن الله اختار لكم يوم الجمعة وفيه خلقكم. قالوا: لا، إنما نحن لن نستريح إلا يوم السبت. ثم بعد ذلك قالوا العلة التي جعلكم يختارون يوم السبت، قالوا: لأن الله خلق الخلق في 6 أيام، ابتدأ بيوم الأحد وانتهى بيوم الخميس، ثم تعب فاستراح يوم السبت، فنحن نستريح. هذا كلامه. فأرادوا أن يجعل الله لهم يوم السبت فجعل عليهم يوم السبت. ولذلك يقول الله عز وجل: ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. ما مسنا من تعب ولا نصب، لكن لحكمة يعلمها الله سبحانه وتعالى جعل أيام الأسبوع 7، ولحكمة يعلمها الله خلق الله الكون، الأرض والسماء وما بينهما في 6 أيام، لحكمة يعلمها هو سبحانه وتعالى. فلما قالوا ذلك حرم الله عليهم العمل يوم السبت. قال: ما دمتم قد اخترتم يوم السبت فقد حرم الله عليكم يوم السبت. إنما أنتم لو اخترتم يوم الجمعة الذي اختاره الله لكم، فيه خلقكم وفيه تقوم الساعة، وهو من خير يوم طلعت عليه الشمس،
إذا أخذتم هذا اليوم يوم راحة وعبادة وعمل فإن الله لن يحرم عليكم العمل، أي أنكم تعملون يوم الجمعة. قالوا لا بد من يوم السبت، فجعل عليهم يوم السبت وحرم الله عليهم العمل يوم السبت. كان عملهم أنهم يصطادون السمك، فماذا كان؟ وقد حرم عليهم العمل يوم السبت، يأتون طوال الأسبوع الأحد إلى الخميس إلى الجمعة لا يوجد سمك في بحيراتهم ولا في بحورهم. فإذا جاء يوم السبت الذي حرم الله فيه العمل كان السمك شرعا كبيرا يظهر على سطح الماء. هم يريدون أن يمكروا، ولكن يمكروا معنا. هذه طبيعة اليهود في كل زمان وفي كل مكان وفي كل عصر وفي كل مصر. هذه طبيعة لا يتغيرون. هم يمكرون مع الله ويمكرون مع الناس ويمكرون مع أنفسهم أيضا. يعني الناس ليسوا على طريق قويم ولا على طريق سوي. وقد ذكر الله عز وجل هذا القصص في كتابه العزيز حتى يتعلم المسلم كيف يكون تعامله مع اليهود، وحتى يعلم المسلم طبائع هؤلاء اليهود. فماذا كان؟ أخذوا يفكرون ماذا يصنعون في يوم السبت، يعني يوم الأحد، الاثنين، الثلاث، الأربعاء، الخميس، الجمعة، ليس هناك سمك في البحر، لكن السمك لا يأتي إلا يوم السبت. فإذا جاء يوم السبت والعمل عليهم حرام لا يمكنهم أن يصطادوا السمك، فماذا يفعلون؟ صاروا يخططون. فرأى جماعة منهم أن يجعلوا حاجزا في البحر في أول البلدة أو القرية، وحاجز في آخر القرية في البحر، وبذلك يتمكنوا من حبس السمك فيما بينهما. فإذا كان يوم الأحد أخذوا هذا السمك واصطادوه، ففعلوا، فإذا بالسمك يغور في أعماق البحر فلا يستطيعون الوصول إليه. فأخذوا يتفكرون في حيلة أخرى، قالوا لا، نحن نصطاد السمك يوم السبت ولا نأكله، وإنما نأكله يوم الأحد. فلما فعلوا ذلك سلط الله عز وجل الآفة على السمك، فإذا أخرجوه من الماء يوم السبت فسد. فماذا فعلوا؟ وقعوا في الإثم والحرمة فأكلوا السمك يوم السبت. يقول الله عز وجل حكاية عن ذلك: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. بسبب الفسق وبسبب الخروج على طاعة الله عز وجل ابتلاهم الله عز وجل. وهذه سنة الله في الخلق، كلما زاد الفسق عند الناس كلما جاء البلاء والابتلاء من الله سبحانه وتعالى، كلما كثر البلاء. ولذلك حرم الله عز وجل عليهم العمل يوم السبت. كان هذا شأن اليهود. فلما جاء النصارى قالوا لنبيهم: اجعل لنا يوما كما لليهود يوما، اجعل لنا يوما كما لليهود يوما. فقال لهم: إن الله اختار لكم يوم الجمعة. قالوا: لا، بل نختار يوم الأحد. لماذا؟ قالوا: لأن يوم الأحد هو اليوم الذي بدأ الله فيه الخلق، اليوم الذي بدأ الله فيه الخلق، فنحن نستريح فيه تبركا وتيمنا. ولأننا جئنا بعد اليهود وهم قد اختاروا يوم السبت ونحن في اليوم الذي من بعده، وأصروا على استخدام يوم الأحد.
فلما جاء المسلمون وكان النبي صلى الله عليه وسلم في مكة ولم يهاجر بعد إلى المدينة، لكن كانت هناك بعض الفتات في المدينة قد دخلت في الإسلام، بعض البيوت، بعض الناس دخلوا في الإسلام في المدينة، فجلسوا صاروا يتفكرون قبل أن يأتيهم الأمر من السماء. قالوا إن لليهود يوما وللنصارى يوما، فلو أننا جعلنا لنا يوما، فاختاروا هم اجتهادا منهم يوم الجمعة، وفقوا إلى يوم الجمعة وهداهم الله عز وجل، فاجتمعوا إلى رجل يقال له أسعد بن زرارة، وجعلوا يوم الجمعة هذا وسموه يوم العروبة، سموه يوم العروبة، واعتقدوا وجعلوا هذا اليوم لهم للعبادة والطاعة والراحة من العمل. وفي مكة أخذ عمر رضي الله عنه يحدث النبي صلى الله عليه وسلم عن اختيار يوم، كما لليهود يوم وللنصارى يوم، فليكن لنا يوم. فجاء الأمر وتوافقوا واختاروا يوم الجمعة. يبقى في المدينة اختاروا يوم الجمعة ولا علم لأهل مكة بما اختاروا، وفي مكة جلسوا يتفكرون واختاروا يوم الجمعة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لهم: نحن الآخرون، أي آخر الأمم زمانا، السابقون يوم القيامة، أي أول الأمم ميزانا وحشرا وسؤالا ومرورا على الصراط ودخولا الجنة. نحن الآخرون نحن الآخرون أي الآخرون في الزمان، السابقون يوم القيامة أي نسبق كل الأمم. ثم يبين النبي صلى الله عليه وسلم بيد أنهم أي غير أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا، أي التوراة والإنجيل، ثم هذا يومهم الذي فرض الله عليه فاختلفوا فيه، فهدانا الله له، اليهود غدا والنصارى بعد غد. هذا معنى حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يقص هذا المعنى والحديث في الصحيح. إذن يوم الجمعة يوم له شأن عظيم، وفيه آداب كثيرة جدا في يوم الجمعة، وقد جعل الله عز وجل لأمة الإسلام في يوم الجمعة الكثير من الفضل، الكثير والكثير، فجعل فيه ساعة إجابة، ما سأل عبد فيها ربه ووافق هذه الساعة إلا واستجاب الله له. وجعل الله عز وجل في يوم الجمعة يوم مغفرة للمسلمين، فمن اغتسل في يوم الجمعة وادهن وتطيب ثم خرج إلى صلاة الجمعة لا يفرق بين اثنين إلا غفر له، كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فقد جعل الله فيه سبب مغفرة. وقد جعل الله عز وجل ما بين الجمعتين، إذا حافظ الإنسان على يوم الجمعة الأولى إلى الجمعة التي تليها، فإن ذلك يكون سببا في كفارة الذنوب التي اقترفها في الأسبوع، كما جاء في الحديث: الجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان، رمضان إلى رمضان، الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن ما اجتنبت الكبائر. يعني أنت تصلي الآن الصبح، فإذا اجتهدت فحافظت على صلاة الظهر، فإن الله يكفر لك ما وقعت فيه من ذنب ما بين الصبح والظهر، يكفر لك ما بين الوقتين. فإذا اجتهدت لصلاة العصر فإن الله يكفر لك بصلاتك العصر ما بين الظهر والعصر، ما لم تخشى الكبائر، أي ما لم يكن هناك في أفعالك من الكبائر كالزنا والسرقة وغيرها من هذه الأمور. وكذلك جعل الله سبحانه وتعالى لمن لم يتمكن من المحافظة على الصلوات الخمس أعطاه فرصة أوسع، فإذا جاءت الجمعة غفر الله له ما بين الجمعتين. فمن وقع في أسبوع منها على مدار العام
جعل الله له رمضان أوسع، مكفرات ما بينهن ما اجتنبت الكبائر. وجعل الله في يوم الجمعة قيام الساعة، فيه تقوم الساعة في يوم الجمعة. ولذلك احنا نسأل ليه أول ناس؟ لأن في يوم الجمعة تقوم الساعة، فتقوم الساعة على أصحاب الجمعة الذين حافظوا على صلوات الجمعة. وفي يوم الجمعة إذا دخل أهل الجنة الجنة جعل الله لهم سوقا يخرجون إليه في يوم الجمعة، كما جاء في الحديث: إن في الجنة سوقا يأتيها الناس يوم الجمعة، فإذا خرجوا إلى السوق في الجنة، فإذا خرجوا إلى السوق هبت عليهم ريح فزادتهم حسنا وجمالا، فإذا رجعوا إلى أهاليهم قالوا لهم زوجاتهم: لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. يعني أنتم خرجتم من السوق، لما عدتم من السوق عدتم أكثر حسنا وأكثر جمالا. وفي يوم الجمعة وفي الجنة ينادي ربنا جل وعلا على الناس أجمعين من أهل الجنة: يا أهل الجنة أتريدون شيئا يزيدكم الله به؟ أنتم عايزين حاجة ربنا يزيدكم زيادة؟ فيقولون: يا رب ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تثقل موازيننا؟ ألم تدخلنا الجنة؟ ألم يعني يعلمون النعم التي أنعم الله بها عليهم. فيكشف لهم الحجاب فيرون الله عز وجل في يوم الجمعة. في الجمعة التي من بعدها في الجنة ينادون أن هلموا، فيجتمعون ويجلسون مع الله عز وجل. يجلسون مع من؟ مع الله، جلسة يعلمها الله سبحانه وتعالى. شوف، فينادي ربنا على كل واحد باسمه. كم تساوي هذه اللحظة؟ ينادي على كل فرد باسمه: يا فلان ابن فلان. فيقول: لبيك ربي وسعديك والخير كله منك وإليك. فيقول له: أتذكر يوم كذا؟ في هذا اليوم يكون العبد قد اقترف ذنب، يقول: أتذكر يوم كذا؟ فيتذكر العبد ثم يقول: بلى ربي، أولست قد غفرت؟ أولست قد غفرت لي؟ فيقول الله عز وجل: بلى، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. أي متعة أعظم من هذه المتعة أن ترى الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل في القرآن: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. للذين أحسنوا في هذه الحياة الحسنى، أي جعل الله لهم الحسنى جزاء لهم اللي هي الجنة. وبعدين وإيه؟ وزيادة. ما هي الزيادة؟ هي رؤيتهم لله عز وجل. يعني الأصل أن أهل الجنة إذا دخلوا الجنة كان هذا ثوابهم، هذا ثوابهم على ما عملوا من أعمال حسنة في حياتهم الدنيا. لكن الله سبحانه وتعالى يعطيهم على هذا الزيادة، والمراد بالزيادة رؤيتهم لله عز وجل، وهي أجمل ما يكون بالنسبة للعبد. إذا في يوم الجمعة فيه خلق آدم، فيه أدخل الجنة، فيه أخرج منها، فيه تقوم الساعة. في يوم الجمعة يجلس الناس في الجنة مع الله. في يوم الجمعة سوق الجنة يخرجون إليها، يخرج أهل الجنة إلى هذه السوق فتأتيهم الريح فتزيدهم حسنا وجمالا. في يوم الجمعة ساعة إجابة لا يوافقها عبد مسلم سأل الله إلا أعطاه. في يوم الجمعة غفران للذنوب التي اقترفها العبد ما بين الجمعة والجمعة. إذن يوم الجمعة له فضل كبير. فماذا نصنع في يوم الجمعة؟ ماذا تصنع الآن؟ أنت تفكر الآن ماذا تصنع الآن؟ وقد علمت كل هذا الفضل، ماذا تصنع؟ أولا عليك بعد أن تعود من الصلاة أن تستعد لصلاة الجمعة. فما هو وجه الاستعداد للجمعة؟ أولا الغسل والطيب، ثم المحافظة على اللسان
فلا تنطق به كلاما يفرق بين اثنين. ثم إزاحة ما في الصدر من غل لأحد أو حقد على أحد أو حسد لأحد. يعني لا بد من تطهير القلوب، لا بد من إخراج ما في القلب من أمراض حسد وغل وحقد وغيره من هذه الصفات. لا بد أن يطهر الإنسان قلبه حتى يغفر الله له. لازم الإنسان يبقى عنده طهارة قلوب. لا بد أيضا عليك أن تصل أرحامك، تعقد النية على وصل الأرحام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة قاطع، لا يدخل الجنة قاطع. فأنت الآن تستعد وتنوي صلة الرحم، لأن صلة الرحم تكون سبب في بسط الرزق وفي طول الأجل، كما جاء في الصحيح: من سره أن يبسط له في رزقه، كلام النبي صلى الله عليه وسلم، من سره أن يبسط له في رزقه أو ينسأ له في أثره فليصل رحمه. فعليك أن تعقد النية على وصل الرحم، والله سبحانه وتعالى أمرك بذلك، قال: اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. والله عز وجل نهاك عن قطيعة الرحم، فقال: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله. ولذلك كان لزاما عليك أن تفكر في وصل الرحم، تفكر في بر الوالدين، تفكر في الإحسان إلى والديك في يوم الجمعة، لأنه يوم مغفرة يغفر الله لك ما بين الجمعة والجمعة، فلا بد من الإقبال على عمل صالح. الإحسان إلى الوالدين في يوم الجمعة، صلة الرحم في يوم الجمعة، تطهير القلب من الغل والحقد والحسد في يوم الجمعة، الاغتسال في يوم الجمعة، الادهان والتطيب في يوم الجمعة، الخروج إلى صلاة الجمعة مبكرا. من راح في الساعة الأولى كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فقد قرب بدنه. يعني الأصل عليك إنك في كل أسبوع أن تذبح لله قربان، أي تتقرب إلى الله بهذا الذبح، وقد كان هذا في الأمم السابقة، لكن الله سبحانه وتعالى رفع عنك هذا العمل بأنك لو أتيت إلى صلاة الجمعة في الساعة الأولى فكأنما قربت بدنا، أي بقرة، ناقة أسف، فكأنك قدمت ناقة ذبحتها وقدمتها لله عز وجل. إذن أنت عليك أن تجتهد في أن تبكر إلى صلاة الجمعة ما استطعت، فإن تبكيرك إلى الصلاة تنال عليه الأجر الكبير من الله سبحانه وتعالى. هذا هو ما أردت أن أذكركم به وأذكر نفسي أيضا في هذا اليوم العظيم، وهو يوم الجمعة، من أفعال الخير التي نفعلها حتى يقبلنا الله سبحانه وتعالى، وحتى يرفع الله سبحانه وتعالى قدرنا، وحتى يقبلنا الله سبحانه وتعالى، وحتى يكون ذلك سبب في هدايتنا وهداية الناس أجمعين. أسأل الله العلي القدير أن يغفر لي ولكم وأن يسترنا وإياكم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وإسرافنا في أمرنا، وثبت على الحق أقدامنا، وثبت على الحق أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء وذهاب همنا وغمنا. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا حق تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا
واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم تول أمرنا وأحسن خلاصنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا، واغسل حوبتنا، واغسل حوبتنا. اللهم تول أمرنا وأحسن خلاصنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.